الامن اللي قاعد في ال virage match كامل يتفرج، مش لابس ال casque وقاعد عادي على روحه. قبل 4-5 دقائق هو عندنا بالتصاوره كيفاش كانوا كيفاش ولاو. قبل 4-5 دقائق لبسوا les casques نتاعهم وعملوا باكاتات وعملوا ركحوا امورهم وكل شيء. جر على نهاية. نهاية المباراه. ما خليتونيش نتكلم. باش تاخذ فرصتك. والله بكري ما خليتونيش نتكلم. تفضل تفضل سي قيس، ما يسالش، جايكم لو. اني ما وليت نوحي خاطر الامن شنو حب يعمل. نستخايل خرجت الجمهور، اول مرة تصير في l'Étoile الجمهور يخرج قبل 5 لا دقائق. سامحني، اول مرة يلبسوا casque بنهاية. ما خل نكمل. يعني نقول لك شنو، ما حكيتش كان على ال casque، لا ما حكيتش كان على ال casque. لا لا، سامحني عاد. باش تاخذ حقك فرق. انك تقول جمهور، نقول لك خذ الترجيح. سريع، خليك سريع. هاو صحفيين ناديتهم، قلت لهم، انا سمعتهم بودني فاش يحكيوا، سمعتهم بودني فاش يحكيوا، قلت لهم راهو حب يضربوكم واخرجوا. ناديت صحفيين وقلت لهم اقعدوا هنا اتفرجوا كي شنو حب يصير بعد المقابله. الجمهور كله خرج، قعدوا ال 20 30 واحد اللي بيخرجوا les banderoles تاعهم والحاجات تاعهم، بداوا حبي يحضروا في رواحهم. الاخرين بداوا يطلعوا. الجمهور فارح، رابح 4-1، ما ثماش حتى مشكلة في الستاد. والحادثه صارت في ال mi-temps الاول، معناها الناس كل كانت تصفق عادي، لا ثم تنرفيز لا ثم حجر لا ثم شيء. علاش اسيدي عملوا هكا وبداوا يتقدموا؟ يجيهم كولونيل يقول لهم اهبطوا اهبطوا، ما سمعوش. يعاودوا لهم مرة ثانيه، يقول لهم اهبطوا، ما يسمعوش. يطلعوا، يعمل هو يطلع هكا، يمشي يطلع من وقتها خرجوا، الجمهور بدا خارج، يخرج ورا الجمهور. وقتها ما ثم شيء، ثم 20 واحد 30 واحد اللي بقاو في ال virage، virage بروح، يطلعوا وراهم ويضربوا فيهم. اطلع، انا طلعت معاهم، راني في الدروج، اطلع بيك، اطلع علاش، اطلع كذا بيك عليك كذا وكذا وكذا. وقتها ولا الحجر من ال gradins ومن الشنوه. ولات حجر متبادل ما بين امنيين وما بين الجمهور. فوزي ما يسالش، نعقب عليه. ياخذ ربيع، يلا ربيع. سامحني، اذا اني نتكهن للدرجة دي نعرف الامن اللي يضرب الجمهور. ربيع ربيع، خذ. حتى وان انت سمعت شخص حكاه هو زميله في جنبه والحاج، شوف نكونوا واقعيين، مش ندافع المؤسسة الامنية في الباطل. راهو اما اللي تحكي فيه صوره قاتمه برشا، وكان عصابة جات، مش تعزيز من عصابة هذه جات. سامحني، لا سامحني، خلينا نتكلم عاد، انا خليك. عصابة. لا لا، انت ما تقولش انا ريتها عصابه، انا ريتها عصابه. لا لا لا، شوف سي قيس، حيز زمني معين. انا من انطلقت الحس، بربي الاولاد شوية هدوء. خلينا برشا حديث تقال، كنت bon سمعت وكنا نحكيو في الكواليس، قلت نحبوا حل، يظهر لي ما كنتش قابلين. قلت لك فما رساله، نحملك رساله، بلغ اخويا المسؤولين كيما اني ما جيت لنا. راهو يظهر انت مكرم في بالك، انا ما جيت، انا ما حكيت. اول واحد رئيس مصلحة نتاعي حكيت معاه، باعتباره انه ديما وياه في الصاد مع بعضنا، حكيت حتى مع مسؤولين اخرين، حكينا وفما شكون اعطاني اقتراحات وتناقشنا في اقتراحات من السحب. اعطيونا اعطيونا. شوف ها ما خليتوناش نعطيكم. ما تسالش. تفضل ربيع، يلا نبداو. الصورة اللي حكيتها خويا قيس، وانا قلت لك خويا قيس، وانا لابس الاحمر اكثر منك. انت جاي بالشعار نتاع l'Étoile، انا ما جبتوش، ما جبت الاحمر، انا لابس الاحمر. الناس كلها أيوة. حتى ما الاحمر هذا انا نقولها صراحه. انا اول كلام يقول له خيان. انا ولد l'Étoile، شوف اما انا ولد l'Étoile، اما مشيت، شوف انا خدمت مقابلات تعزيز، خدمت مقابلات ولد عمناول، خدمت الترجي مع équipe افريقية في رادس، ما قلقتنيش وما كنت وما خذيت حتى موقف، خدمت اديت واجبي وروحت. ومش اول ماتش واخر ماتش، راهو نخدموا فريق قومي، نخدموا للترجي، نمشيو تعزيز صفاقس. كيما جا زميلنا بنزرت، ماتش ستاد مش بنزرت، راهو match l'Étoile و Stade ماهوش ماتش بنزرت. وحكيت لك، قلت لك ولامس موجود انا في سد بوحسينه وتعاملت مع جمهور الملعب التونسي، ماذا بيه ولكن يسمعوني يتكلم شكون منهم يقول صحيح. يعطينا حلول حلول. الحلول حلول. شوف لا، خلينا نخرجوا من الصورة القاتمه الساعة اللي اعطاها سي. حكيت على فئة معينه، ما حكيتش على الامن الكل. لا لا، انت قلت تسمع فيهم الكل لبسان ال casque. شوف سي قيس، لبسان ال casque قبل ربع ساعة من الماتش راهو يدخل في الاحتياطات الامنيه، وهو المفروض bon بوليس يلبس لك ساعتين casque، ماهوش معقول وقت تشد يشوفها. احنا ما نستقراو زاد، وعنده هو جهاز عنده عرفه، يقول له البس ال casque لانه عرفه عنده شكون قاعد يخدم في وسط الجمهور. وسمع زاد كما سمعت انت، سمع الجمهور قال مش نعمل، قول له حضر لي روحك تو خروج، واحنا نعرفوا الوقت الخروج ديما تصير استفزازات لانه الجمهور ما يحبش يخرج. بوليس زاد كيف كيف يخدم 8 سوايع ولا 9 سوايع على ذمه المقابله، وقت اللي هو كيف 8 ثواني نتاع الخروج يراها عامره، وكان انسان خارج من الحبس راهو باش يكون بالك، وقت هو يحب يروح على روحه لصغيراته وش يخمم كي يركب في الكار ويطلع البنزرت، والاخر يقعد له يكلم في الحكم ويسب في شكون ويحب يتصور مع شكون. شوف سي، خلينا نتجاوزوها هذا الكل، خلينا نتجاوزوه، لا خلينا نتجاوزوه.